السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض تتبيلة فراخ ورز وكوسة. بس هنتبل الفراخ الاول، نسيبها كده بتاع 4 6 ساعات، والاحسن يعني نسيبيها ليلة. ماشي. طبعا معانا زبادي وتتبيلة مشاوي ولون زعفران بس. طبعا معانا جيم، انت شفتوها في الفيديو اللي فات. لازم تبقى حشرة مناخيرها كده في كل حاجة. هنحط كده كيس التوابل، وما نكترش من لون الزعفران عشان هو لونه جامد يعني. بس تقليش الكمية اللي هتحطيها يعني نحط مثلا بتاع ربع المعلقة اهيت. طبعا انا حطاها في حاجة صيني عشان ما اللون ما يمسكش في حاجة. بعد كده نحط عليها الزبادي بس. هنقلبها كويس وبعد كده ايه نتبل بيها الفرخ. طبعا بصوا لون الزعفران غير ازاي. طبعا التوابل بتاعت ماجي دي يا جماعه جميله جدا في التتبيلات، تودي الفراخ في حته تانية خالص، تخلي لحم الفرخه طعمه حلو. طبعا احنا لازم ننوع عشان الاولاد ما يزهقوش وياكلوا حاجه طعمها حلو. طبعا انت في العزومات والكلام دوت يعني كوني عازمه حد على الفطار وكده وتتبلي الفراخ، دي حاجه تشرفك يعني. ماشي، قلبناها كده كويس. نقلب بقى الفرخه كده. طبعا احنا منضفين الفرخه كويس وندهنها كده. نحاول ندخل التتبيله في اللحم بتاع الفرخه عشان يشرب منها. وطبعا انا مغزغزه لحم الفرخه عشان التتبيله تخش جواها. انا ما بحسش الحاجه لما اشتغل بايديا، هو اللون هيمسك بايديا شويه بس مش مشكله اهوت. هنقلب دي كده بقى، ناخد بقى من التتبيله ندخل جوه الفرخه نفسها. ندهنها من بره عشان تاخد لون حلو. اهيت. وهتبقى كده يا حبايبي، وهنسيبها 4 ساعات في التتبيله. وزي ما قلت، كل ما تسيبيها اكتر طعمها بيبقى احلى. وهنشوفها بعد ما تستوي يا جماعه. بعد ما سيبناها 4 ساعات في التلاجة، بصوا بقت عامله ازاي. هنحطها بقى في الفرن وارجع لكم تاني. هي كده يا جماعه في الفرن كده، هي خلصت خلاص. ويا جماعه النهارده دي وصفه النهارده. رز واحده واحده اهوت وكوسه، والفرخه اهيت. شكلها حلو لما تحطيها على السفره كده في رمضان. شكلها حلو او في عزومه. لون الزعفران ده لون حلو مع التوابل اهوت. طبعا انت الخضار ممكن تعملي اي حاجه تانية براحتك، اي حاجه انت مفرزاها عندك ما فيش مشكله. ويا ريت تكون الوصفه عجبتكم النهارده يا حبايبي، وما تنسوش اللايك والشير وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.